السلام عليكم. هذه هي الوقيته ديالها دابا، بصاره كتنفع لهاد السميقلي. فواحد الطنجره كنديروا فيها الماء يغلى، كنزيدوا الملحة، كندوزو نغسلوا الفول، كنغسلوه مزيان من هذيك الغبرة اللي فيه، وكنقيو الطريصات ديال الثومه علاش ما كتبغيو. انا هنا درت واحد 8 الدراس. من بعد ما غلى لينا الماء نخويو فيه هذاك الفول مع الثومه، صافي نحركو مزيان وكنخليوهم فوق البوطه وحنا رادين معاهم البال. كنبقاو رادين معاها البال فيما كتكون لينا ديك الرغوه الفوق كنحيدوها. صافي فاش كيطيب هذاك الفول كندوزو نطحنوها في Moulinex ولا في mixeur اللي بغيتو. من بعد ما نطحنوها نرجعوها لهذيك الطنجره اللي طيبنا فيها في الاول، كنخويو فوقها زيت الزيتون، وفي البلاصة اللي درنا زيت الزيتون كنخويو الكمون، القزبر وشوية د الابزار. علاش كنخويو فوق زيت العود؟ باش ما يتكورش لينا هذوك العطريه اللي درنا. صافي كنحركو كلشي وكنخليوه فوق من البوطه حتى كتطلق لينا ديك العطريه مزيان، وكنقدموها بالصحة والراحة.